مرحبا بكم في فايس. سيتم تحويلكم الآن للإجابة على أحد أسئلتنا. الرجاء التفضل بتسجيل إجاباتكم بعد سماع الصافرة. إذا كان عمرك لا يتخطى 18 عاما الرجاء عدم المتابعة. أن أعيش في بلدي شعور جيد وليس بجيد في نفس الوقت. أنا شخصياً ولا مرة كان عندي مشكلة بالفلوس. لو كان عندي نقص بالفلوس أهلي هم اللي بيبعتوا لي فلوس وكل شيء تمام. ولا مرة اشتغلت يعني. أكبر مخاوفي الفشل قدام أهلي والمجتمع وأمام نفسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لإخواني وأخواتي المسلمين حوالين العالم. أنا سعيد. مدى سعادتي كبير حالياً لأنه بعد عمري تعلمت إنه السعادة بس تنبع من الداخل، مش بتتعلق بأشخاص أو مناصب أو ماديات. وتعلمت إنه السعادة بتدوم بس يكون الشخص قريب من ربه. Sound is rolling. Interview 7 take 1. Holy moly. مرحبا. كيف حالك؟ منيحة. We're gonna get started, okay? نعم. هنبلش. اوكي. مام بليز بس بتسكروا باب المطبخ. ايش؟ انت جميلة وملامح وجهك جميلة. لا يا شيخ. احلى شو ايش؟ صحافة واعلام. ايش على شو اسمه؟ على السيكو سيكو على شو اسمه يا مرة. وراي يلا I'm ready. مام انا عم بحكي ولا هن تقولوا شنو؟ مام ابدأي انت. انت ابدأي. when it comes to أنا مين I have masters in فلسفة. masters شخصية بس. إيه so technically وقت أقول مفلسف يعني أنه كتير I question stuff كتير I'm curious ليش I think this is الفيول تبعي بالحياة أصلاً تضل اكتشف قصص. أنا بتول ناصر. أنا إنسان كتير إيجابي، كتير simple وكتير هيك بيس رواق. أنا زلمة عادي خيي. مر بهالمنطقة رمينا منزوعين خيي وهيك كفينا. لأنه ما فيك غير ما تكون هيك. إذا بتمشي طريق الصح عم تضحك على حالك. وحياتنا العادي يعني. بنعمل كل شيء يعني بنروح نظهر بنجي مو بنبسط حالنا، أهم شيء نبسط حالنا. أنا أعرف نفسي موضوع صعب. مش عارفة يعني في حاجات كتير في حياتي موجودة بس مش بعرف إيه أكتر حاجة بتديفايني فاهمة؟ أمنيتي في الحياة إن أنا أسافر وهي تكون معايا. يعني بحب الشعر، بحب الكلام الحلو، بحب الحب وبحب اللي بيحبوه وبحب الناس الطيبين جدا جدا جدا. بتحبي تغني بصوتها جميل جدا.
بس يعني اولا معاكي يعني شخصيه الحمد لله يعني طبيعيه زي اي مصري الحمد لله. اسمي عمر محمد محمود العالم، خريج كليه تجاره جامعه القاهره. انا محمد حمد احمد، سواق توك توك، معايا توك توك، بطلع اشتغل الصبح وفي سواق بيطلع بالليل، واللي ربنا يكرمنا بيه من. اوكي، قول لنا اكتر عن شخصيتك، انت مين؟ انت سواق توك توك بس نقطة في اخر السطر؟ اسمي فيصل العطار، عمري 25 سنة، من إمارة عجمان. موظف حالياً في حكومة دبي في بلدية دبي بالتحديد. أسوي أوديتنج حق 10% municipality fees، فكل الفنادق والمطاعم يخافون مني basically. Did they make you pay entry? Can someone of you let us in? Yes, I will. I will open the gate. Thank you. أنا مهرة وعمري 23 سنة. not the camera. أوكي. أنا إماراتية وأدرب يوغا وأتدرب كاليستانكس. كاليستانكس هو عبارة عن workouts كلها What's weight in Arabic? بوزن الجسم. اعتقد عشان هو ملزوق فاتس فاين. مش بيعمل شفتي الحياة اللي أنا عشتها؟ مستاهل. ثلاثة كتير. أعرفكم على أشكم؟ أشكم؟ تعال أعرف عن حالك. أنا أشكم لقوني بحيفا مسدود بشي قرني، كانت عيني وسخين وجاي لهون أهبل. عربي فلسطيني حفاوي حافظوا على الأراضي والبيوت غاد. أنا معاه ممكن؟ تفضل أكيد. عادي يعني، بس إنسانة عايشة في السعودية، بحاول أسوي الشيء اللي أحب أسويه وأحاول أنبسط في الشيء اللي أسويه. أنا محمد، بشتغل في الكواش، صار لي تقريباً لحتى الآن 4 سنين فيها. أعطيني تفاصيل أكثر، ما تدينيش بس لوكات مسكرة. أنا بكفي محمد. هي فكرة المصاري حطوها العالم، اخترعوها كرمال يتاجروا ببعض، يعني يتاجروا بقصص، يعني هيدا عم بيتاجروا فيه بمصاري. بجرب قد ما في اتجنب مصاري بالنهار، ما اعمل قصص بعيدة عن المصاري، ما يكون فيها، مش موجود يعني، صرت لاعب كلب ما بده شيء. بصراحة لا، إنه ولا مرة حسيت إنه عندي قلق مادي. يمكن لأنه في دعم معين من أبوي إنه هو دعمني مادياً، بس بحس حالي حتى لو بالحياة يعني صفيت بلا مصاري بعرف كيف أعمل مصاري. لا الحمد لله أنا عايشة ويا أهلي، ففي الإمارات شيء عادي إن البنت تعيش ويا أهلها لين ما تتزوج، فالحمد لله مو بلازم أدفع حق شقة ولا بيت ولا الأكل، فالفلوس اللي أحصلها أصرفها على الجيم. بعض الأحيان يعني أحتاج هواية فلوس، بنفس الوقت مو دائما أقدر أطلب من أهلي إنه، أو حتى مرات إنه حتى إذا أخذت من عندهم مرات مو كلش كافي تكون إنه، فأحتاج إنه أعتمد على نفسي بعض الأحيان. كل يوم بدي أعمل 7 وزمتها لطلع مصاري. هلا هون الوضع على السوريين هلكوا الدنيا.
كل شيء صار هن بيسيطروا على كل شيء، هن بيشتغلوا على كل شيء، هن بيشتغلوا ارخص منك، ما بيخلوك مجال تشتغل. ايه بفضلوا السوري دائما يشتغل. الاشي غالي، تمام؟ انا مثلا لما بمسك من هالفلوس على طول بتطلع، يعني تستناش معي. ايش اكثر شيء غبي بحياتك صرفت عليه فلوس؟ اكثر اشي غبي؟ أول شيء صار في عليه مصاري هو تياب أونلاين. تياب أونلاين. تياب أونلاين، لأنه آخر شيء بيطلعوا مخصم بالسايز، بتحط $300-400 على الفاضي. علي إكسبرس ولا لايك جاك اند جونز؟ ما حقدر أقول أسامي. أهبل شيء صارف عليه مصاري؟ أكسترا. أكثر حاجة غبية لعب الورق، بلغتنا احنا الشكبة ولا الرامي. أكثر حاجة صرفت فيها برشا فلوس باش واحد يعدي الوقت ولا يضيع الوقت يلقى روحه صرف برشا فلوس. أكثر حاجة غبية صرفنا عليها، ايش صرفت أكثر حاجة غبية؟ بدك تعرف شباب خويا، فهمتني؟ فما برشا حاجات نعملوها الشباب اللي هي ما تتاكل برشا فلوس، كيما السهريات، العلب الليلية، استهلاك بعض المواد. تعريفي عن الغني والفقير ماديا يعني، ولا تعريفي عن الغني والفقير كشخص؟ الشخص اللي عنده فلوس مثل ما يقولون if you have money you are funny، يعني إذا عندك فلوس أنت يعني محبوب ومضحك يعني، وصدق يعني الزنقين اللي من يحكي نكتة كلها تضحك له يعني، مثل الفقير. أنا بدي أحكي إنه الغني مادياً، الغني مادياً إنه معاه جواله الحديث طبعاً، موديل سانتو، مش موديل سانتو بتوفيش موديل شهره، السيارة الخاصة تبعته، مستلزماته أواعي اللي لبسه اليوم ممكن يكون اللي لبسه الصبح بيلبسوش بالليل، طلعت الصبح تختلف عن طلعت الليل. Someone rich to me looks like he has his own mansion and a Ferrari. I don't know, this is a bit sad, but I feel like maybe he lives alone. That's the image that I got. A poor person to me, just pictures of starvations in Africa pop up, the Syrian refugees pop up. الشخص الفقير بعتبره انه اللي ما عنده هالانفتاح، هذا اللي بيضله متحجر بشيء معلم عليه هو وصغير، بتشوفه بتزعلي عليهم هدول العالم، هذا الفقير بغض النظر عن المصاري يعني. بالنسبة للغني هو يكون راضي عن ربنا سبحانه وتعالى، دي أهم حاجة. هو لو راضي والله ربنا هيرضى عنه وهيجيب له كل اللي هو عايزه. الفقير اللي هو معاه فلوس كتير جدا بس مش راضي عن نفسه، يبص لنفسه في المراية، يروح يلعب جيم، تمام؟ كيف تطلع عليها يعني؟ في غني، الغني بعيلته، غني بحبابه، غني باصحابه، وفي الغني اللي هي بس فقط ماديا يعني. كنا نتداين حق الخبز، حلو، كنت في المدرسة يعني وما كان مبين علي تقول لواعي مزعة بعرف شو من، بس ما ظروفه مرقت. اللي الأوسخ من الفور اللي هي القلة، إنه أنت مثلا هي اليوم معك بكرة معكاش، هذا أنت لا بتعرف تكون عيلة، بتعرفش تعيش يومك بتاتا يعني، أنت بس بتصير تفكر كيف بدك تجيب القرش، فاهم كيف؟ بعد بتوقع لي مشكلتي يعني مع الفور والغنى. خوفي دلوقتي أو بالأحرى رعبي بيتمثل في إني أحاول في حاجة وأديها كل مجهودي و100% من قدراتي، وفي الآخر ما تجيليش، أو الأسوأ إنها تروح لحد بحاولش زيي، فبالتالي مش بحاول. أكبر مخاوفي هو إني أموت والبشرية لسه ما تواصلت مع كائنات فضائية أذكى مننا. أنا بالنسبة لي أكتر حاجة بخاف منها هي بكرة، لأن أنا عارف إن أنا مش في أحسن مكان في الدنيا. والله ولا حدا والملكوت، عندي بيتبول وشو بدي خاف. أكثر إشي بخوفني اليوم هو أرجع للنقطة اللي بديت فيها، كوني حدا طالع من مخيم للاجئين الفلسطينيين، كوني حدا مش دارس،
وكل يوم عم بكافح لحتى أكبر وأكون أكثر نجاحاً من سابقاً. هو محفز وشغفي إني ما أرجع للنقطة اللي بلشت فيها. وهو أكثر شيء أنا بالرسم بخاف منه جد، خوفي يعني هو الموت. منيحة؟ أنا عبد الله حلواني من مدينة دوما، موجود بمدينة دوما من 5 أو 6 سنين من بداية الثورة السورية. أكبر المخاوف حدا يستشهد من أخواتي أو لا سمح الله والدتي أو ربما والدي المفقود اللي ما بنعرف عنه شيء. يعني هاي المخاوف كثير دائما بفكر فيها قبل ما أنام، وبتمنى إن شاء الله إنه ما تحصل. لا جد ليش بخاف منه الموت، أموت وأنا مش مكمل اللي بدي أسويه، بس بنفس الوقت هو دافعي الأساسي إنه أنا ما بديش أموت قبل ما أترك للي بعدي إشي. ما أفكر فيها، ما أفكر في أشياء تخوفني، يعني أحب أفكر في الأشياء اللي تسعدني بس I chase after that وما أفكر في الأشياء اللي تخوف. أنا الأول ما كنتش بفكر في الموضوع ده، بعدين أنا مريت بتجربة اللي هو خلتني طلعت في التلفزيون وناس كتير بقت تعرف عني وكده، فحاجة من الحاجات اللي بقت تخليني على طول متوترة I question هو أنا بأفكت الناس بأني طريقة. لفترة من فترات حياتي كنت أراعي لكلام الناس كثير وإيش حيقولوا عنك، لكن في الفترة الحالية لا أتوقع أنه عادي مش مهم، لكن ما زالت باقي رواسب هذا الشيء إلى الآن، فلازم أني أظهر بأسلوب مثالي عشان على الأقل الناس تتقبل منك الآراء بعدين. أنا وايد طبيعية في السوشيال ميديا، كان في سناب شات أو انستغرام، أحط صور عيالي، أحط صور يومياتي، أحط أنا منو، وايد واقعية، لكن أكيد في أمور أي شخص في العالم بيخفيها. أي شخص، كل شخص فينا فيه شيء سيء ما يحب يظهره، وأنا أشوف أن هذا الشيء طبيعي. أحياناً الواحد بالحقيقة ما بيكون عنده مود دائماً يكون مبتسم وهايبر وكتير بوزيتيف، فيمكن هذا الإشي اللي شوي مختلف، إنه أحياناً المود ما بيكون ضابط بالحقيقة. هيدي الزنخة اللي أنا بشوفها هلأ، ما بفرجي حالي إنه ما بصور الأكل إنه عم باكل سوشي، عم باكل مجدرة، ما بنزلون، هي ذاتها السوشي المجدرة. ما عندي فيسبوك. يعني ليه ما عندك؟ لأنه ما بعرف أقرأ أكتب. وجودي على السوشيال ميديا انا كخالد سمر بتصور انه هو بيعكس حياتي اليوميه، لان انا اول ما دخلت على السوشيال ميديا كنت ناوي اعكس الحياه اليوميه بفلسطين، بتصور انه بلزمنا ناس تعكس شيء جديد عن الواقع، يعني تعكس هي الحياه الشبابيه، صحيح احنا تحت الحصار لكن احنا بنشهد هذا التطور وهذا الشيء بيساعدنا احنا. ما عندي أي حضور في السوشيال ميديا، ما أعرف إيش أحط في السوشيال ميديا أصلاً، يعني إيش الناس يكتبوا في تويتر ما أعرف. شو فكرتك كأحلى سهرة؟ أحلى سهرة؟ كيف تتخيلها؟ أحلى سهرة متخيلها وتقريباً عاملها اللي هي هاي وجود فريندز وكم ستار فوق تفرج عليهم، هيدي ذا بيست. للاسف يعني الثقافه راحت بسبب من حظر التجوال، الوضع ماكو يعني نايت لايف هنا، مستحيل يعني ماكو، ما نقدر نتونس يعني لو نروح كونسرت ولا شيء حفله بها خير ماكو. يقول لك الناس يقول لك انا اروح كونسرت لو التهي بالكهرباء لو السهرة المثالية بالنسبة إلي هعود لهيك بشي طبيعة بتجنن. طبيعة بلادنا حلوة بس مرات بتحتاج شوي أكتر طبيعة. بتحتاجي طيب على راسي، مرات بتحتاجي طبيعة اللي هي هيك ترد لك روحك. يعني رتم الحياة دائما هادي، لكن لما تبغى تحتفل احتفل صح.
لا تحتاج. لما نروح البر طبعا كلنا عندنا فور ويلز كارز. The activities that we do over there especially when it's raining unimaginable يعني صراحة. but in a safe way طبعا. أنا ما ببين حق الناس إني أنا متهور في السواقة. ننزل على الجبل، تولع النارات، نجيب شوية شقف فيليه عجل وأغاني، واللي يعزف على العود، اللي على الطبلة، ضلك سهران لوجه الصبح. هذه يعني صراحة التوب. شو أخطر شيء عملته بحياتي؟ فت على الحبل، هذا أخطر شيء عملته بحياتي. تحبي تحكي أكثر عن الموضوع ولا؟ عادي، كنت صغيرة كنت ولد وقعدت مع العالم الغلط، وكانت قصة الحشيش وهيك. تصورت إنه بالبحر طلعت على أنس وأنا بخاف منهم السفن هدول الصغيرة، وكمان تصورت وأنا ماسكة الجوال وخفت يتعبى مي فهي شغلة خطيرة بالنسبة لي. أخطر إشي أوكي يمكن على الحدود، طلعت على الحدود لأول مرة بالمواجهات وأكلت قنبلتين غاز، ما كنتش خايفة بالمرة. سكت وأنا نعسان وصدمت. دخلت بمجال الأزياء بدون علم أبوي. أنا في مرة تقريباً يعني ديت ممكن تكون أخطر حاجة، يعني إن أنا رجعت بيتنا الساعة 12 بالليل يعني. سكاي دايفنج مذهلة يا أخي، جنون. الأدرينالين يصقع هنا لما تطلع كذا طايح في الهواء، وجهك ما تدري كيف صاير، تعابير. لما تصل في الأرض تحس إنه قديش أنت كنت مجنون في هذه التجربة، لكنها تجربة تستحق. أنا خبيث صراحة يعني بحكيها. أتذكر أوكي إنه بابليك بليس، كنت قاعدين في مكان عام، في لحظة هيك اللي هي ما كانش في حدا بوستها أوكي، لقيت واحد بطاري حكي لي يعطيك العافية الله يعافيك تعال نروح. هنا البلد نظيفة فل الفل، ما فيش أي حاجة تمام. هنا رابطين الأنظمة شديد، والشرطة باذلة مجهود كبير إنه تمنع إنه تمسك الناس. في كتير ده أصغر مننا كمان، واصغر مننا فعلا. 10 سنين وبتاعت ليه 7 سنين و6 سنين بيشربوا سجاير بس. حشيش أكثر شيء، ترمال وفي روتانا بعرفهم. هل يتعاطى الشباب في بلدي المخدرات؟ أكيد بيتعاطى الشباب ببلدي المخدرات. نحن ببلد حرب، كل البلدان اللي صار فيها حرب تنتشر ظواهر مشتركة. الشباب نفسيته تعبانة، مكتئبة، قلقة، فهن أكيد بيتعاطوا المخدرات. خصوصا برام الله آخر السنة سنتين صارت كثير تلاقيها. يعني قبل كانوا يحكوا عن مثلا إنه واحد بحشش إنه إنه طلع حشيش هيك، هلا صارت كثير يعني من شباب البلد كثير وجيال صغار كمان. أنا بحكي لك عن 15 سنة صاروا يتجربوا يدخنوا. يمكن آخر مرة شفنا هالشيء وتكلمنا عنه لما كنا نشوف فيلم مسلسل بابلو اسكوبار بس يعني. يعني بعرف إنه الشباب بيشربوا حشيش والبنات بتعاطوا ترامادول. الشباب يعني اللي بعرفه انه الشباب بتعاطوا الحشيش، الماريجوانا، الجوكر، كريستال ميث، الشغلات الثقيله ومؤلمه انه ما تشوفها بتحصل للشباب. يعني هلا بتثبت الفحوصات العلميه والتجارب انه الماريجوانا صارت مفيده للمصابين بالسرطان، مفيده للمصابين بالتوحد، للي بتصيبهم النوبات السيجرز هاي وما بيقدروش يسيطروا عليها، صاروا يحطوا لهم زي زيت. مش بعتبرهاش انا يعني بوجهه نظري انه شيء مزبوط هي يعني، بس كل واحد وكيف بده. حلو تختبر الدروجز، حلو تختبر الشرب، حلو تختبر التاتويات، حلو تختبر ستايل تيابك، شو بعرفنا ترندات موسيقى،
بس انه لما تصير كثير فايت فيها وما فيك تعيش بلاها وبتصير ديستركشن لحياتك، لشو يعني؟ اخر شيء بتصير شخصيتك ضعيفه لانه في شيء عم يتحكمك. هيدي الفكره انه ما لازم شيء يتحكمك. ملان يعني وين ما هقعد قعدي اصحابي بيعزموني لازم يكون في مخدرات على الطاوله عشان احنا ننبسط كانه. وبفكر هي سياسه الاحتلال، انه احنا ننام نغفى ويبطل في نضال وخلص نضل مخدرين. هذا هدف بفكر كتير كبير لإلهم. تعاطي المخدرات هو أعطل إشي البني آدم ممكن يعمله لحاله. يعني بالنسبة لي أعطل من إنه ينتحر حتى، لأنه لما هو بيبلش يتعاطى مخدرات بغض النظر إذا في احتلال ولا لا، فهو مش عم بيأذي الاحتلال إذا هو عم بياخد مخدرات، بالعكس هو عم بيساعد الاحتلال. فعمليا إنه تعاطي المخدرات هو موت بطيء لإلك، موت مع عذاب. هل أثق في وسائل الإعلام العربية؟ أنت يأتيني في وقت جدا محرج وأنا وايد معصبة من الإعلام. أسوأ شيء في وسائل الإعلام العربية إنه في تلفيق كتير وأكاذيب كتير للفيديوز اللي بنشوفها على صفحات. وأسوأ إشي إنه بصير تجاهلك أو ممكن تتجاهل نوعاً ما من المجتمع حواليك أو من وسائل التواصل يعني أو الإعلام عندنا في الأردن. هذا هو الإشي. ما بوثق بالاعلان لانه بيكذبوا على العالم وبيزيدوها من عندهم، والصحفيين بيصير يزيدوها ليشتغلوا هن. تحضر شغله ببهروها زياده هن بتكون هي شغله صغيره، بيصير يقول لك فلان ماشي بلا موكب وفلان ماشي بلا كذا. هذا كله كذب كذب. يمكن في نقطه سلبيه ان معظم البرامج اللي فيه مستوحاه من برامج اجنبيه، لكن اشكر كل قناه اعلاميه قاعده تحاول انها تكون شيء منفرده فيه، ما يكون تقليد، شيء منها طالع منه سواء كان برنامج ولا خبر ولا طريقة تقديم ولا غيره. هلا أنا أول شيء ما بحضر إذاعة التلفزيون، يعني لأنه سمعنا كثير وشفنا كثير وكلهم بيحكي عن نفس المواضيع، إنه عن الحرب وسوريا وكذا وهدول ضربوا وهدول قتلوا وهدول دمروا. فإحنا عم نشوف بعيوننا، فما عاد في داعي إنه نحضر وكذا وهيك. أنا من جهتي ما عاد حضرت. بس في كمان البرايت سايد تاع انه في صبايا وشباب عرب اللي عم بيعملوا نهضه معينه عن طريق هاي الفيديوهات، فانا بحسها رد ونيوتراليزنج يعني للموجه العاطله اللي عم بتكون من وسائل الاعلام العربيه، فيها مليان كذب وفيها مليان عنصريه بنفس الوقت. منين انت؟ سلوى شوف هويتك بس. مرة خالفت القانون؟ لا الحمد لله لا. أنت بتخاف من الشرطة شيء؟ لا، إذا ما عمل شيء أنا ما بخاف. إذا مو عمل شيء ما بخاف. إذا مو غلطان ما بخاف. مخالف القانون؟ ما في حدا بلبنان منه مخالف القانون. القانون مخالف حاله يعني. كلها تخالف في القانون. هو القانون ساعات يخالف روح. يعني مو خالف هو القانون، خلينا احنا نحن نطبقه، مش بالعاني راح نخالفه فيها، ما ذيك هي ضروره الحياه معك. يعني معليش واحد جاي لحارتهم، انا حافظ اشاره بيتنا وعارف المخارج والمداخل، فبعد الساعه 12 ليش انا قد اوقف عند اشاره حمراء؟ لحديت هلا انا كل شيء قوانين كسرهم، يعني هيدا ما في يربيه لانه الليجل، لانه بيعض بنظرهم، بس هيدا ناني لاولاد صغار. سيارتي 13 سنه ميكانيك، انا مزبطها، انا ترشح، خلص شو بدك تعمل؟ بدك تمشي، ما فيك تقعد مش قادر اجيب سياره، شو بعمل؟ بقعد؟ لا بزبطها وبمشي فيها. خالفت القانون؟ اكيد يعني، واصلا في قانون. أنا مخالفة القانون ما زلت، صار لي 7 سنين أسوق بدون إجازة.
لا بس هو يعني هو دي حاجه اللي ممكن من وجهه نظر القانون دلوقتي تكون مش صح، ان انا مثلا ايام الثوره نزلت، لكن غير كده لا ما خالفتش القانون يعني. عمري خالفت القانون، يعني القانون لا، بس القانون يعني when it comes to society and norms all the time. يعني تركت الجامعة مرتين، ما عندي my bachelor's degree. هالشيء يعني عيب في مجتمعنا أو غلط؟ والله ما في قانون، يعني ما فيش قانون والله. من خالفت القانون كنت أخاف من الشرطة. أي لحظتها صرت بارانويد، صار عندي فد خوفة إنه شنو خاف أنكوش. لا ليش أخاف منهم؟ يعني ليش أخاف من الشرطة؟ هم يعني نحكي ابن عمي وابن خالي، ممكن يكون أبوي ممكن يكون أخوي، ليش أخاف منهم؟ بصراحة لا، يعني ما أشوف إني سويت شيء غلط، ولأني أتلفت يمين يسار كثير قبل ما أقطع الإشارة. الخوف من ربي، ربي ووالديك. ما نخافش منه. خاف من ربي، أمي وبابا وأخوي. صراحة هم كثير لطيفين. يعني أكثر من مرة مشوني، أكثر من مرة الشرطة مشوني، أكثر من مرة كانوا كثير هيك هيلبفول يساعدوني إذا بدي أندل على إشي أو توقف سيارة معي، بس رهيبين. بنحس بالنسبة للشرطة التعامل معها بتغير بما إننا نساء عربيات فلسطينيات. آخر مرة صار معي حدث مع الشرطة، كان يعني ناوي يمشيني ما يعطينيش مخالفة، فقال لي أنت مسلمة ولا مسيحية؟ قلت له مسلمة، طلع من السيارة. احلى شيء وابشع شيء بكوني عربي، ما في احلى شيء، في ابشع شيء بس بصراحه، بس ابشع شيء. شعوري اني عربي ب 2017 مخيف. كل مره بطلع من الاردن لدوله ثانيه بكون في جواتي خوف انه رح اتعرض لمشاكل، لعنصريه، لتمييز، وتعرضت لها، وهذا الاشي بحبطني كشاب، ما بحفزني، لكن مع هيك مستمر. والله احساسي صراحه ما زال نفسه اني بني ادم فخور صراحه اني عربي، بكفي ان اسمي نايف عرب، شيء مره حلو. حزين لانه عم نشوف الوطن العربي يعني عم بنتي واحد يعني بلد ورا بلد، والشيء الحلو انه انا بنتمي لسيدنا محمد. بحزن على شعبي، يعني هذا هو شعوري بال 2017 كعربيه، بحزن علينا كشعب، بس فخوره كثير بالناس اللي عم ترفعنا. اكيد بعتبر حالي عربيه، الناس بتشوف اني انا بفتخر اني انا عربيه، مش راح يطلعوا علي بهذا الضعف زي كيف بتطلعوا عربي اللي هو بيسحب انه هو عربي وبيجرب يتوجهن لناس تانيين عشان يفرجي انه انا مش عربي. انا بتكفيني هويتي السوريه صراحه، انه العرب ما قدموا لنا شيء. شعور زي الزفت. انا بالنسبه لي انا احسن شعور انك تكون عربي ومسلم زاد. إني نكون عربية هو مجرد إني نكون ننتمي لشعب معين وعندي جنسية معينة كها. نحن كوننا أقدم حضارة أو أقدم عاصمة مأهولة بالتاريخ، يعني كنت بتتأملي منه يكون أحسن. أن أعيش في بلدي شعور جيد وليس بجيد في نفس الوقت. جيد لأن كل الذي بنيته هنا، وليس جيد لأن لا توجد حياة كبيرة هنا. عايشين حياة زوينة في الحقيقة. أنا برا بلدي عشت بكرامة وتعلمت العلم اللي بدي إياه وأحلى علم، بس لو كنت ببلدي كنت يمكن هلأ قاعد بالشارع عم بيع مخدرات أو شيء. كل ما بحاول أنبسط أو أكون سعيدة
بتيجي ناس يعني بتحبطني، بتحكي لي إنه سعادتك هاي ما رح تستمر في العالم العربي، وانت لازم تطلعي برا، وهناك برا حيقدروكي ويفهموكي، لأنه هون الناس ما زال بالعالم العربي تفكيرهم رجعي وتقليدي، وما في أي نوع من أنواع الحب والسعادة في الشوارع. هذا الإشي نفقده في العالم العربي كتير في شوارعنا. أوكي. كنا بنتكلم على أحلى شيء في كونك إماراتية، وكنت عايزة أسألك طب إيه أسوأ شيء في كونك إماراتية أو أوحش شيء؟ الحمد لله، يعني أقول أسوأ شيء إني إماراتية. ما أتوقع لو سألتي هالسؤال أي إماراتي بيقول لك إن في شيء سيء. ولدنا وتربينا على الولاء للدولة، على أصلاً خلينا نقول إحنا ما تربينا، نحن زايد الله يرحمه ويغفر له خلانا نحب بلادنا بشكل مو طبيعي. ما راح أقول لك الجو لأنه مرة حر، ما راح أقول لك الفني لأنه ما أتوقع أنه في عندك خيارات كثيرة هنا أنك أنت تروح لها، لكن الحمد لله على نعمة الأمن والأمان. طيب وش الأشياء اللي ما تعجبك في السعودية؟ الملل أحيانا، حتى المولات عندنا مملة. أوكي مستواها كويس، لكن ممكن تنقصها سينما. يعني التضييق اللي موجود في مصر، ويعني سواء بقى في آراء، في أفكار، العادات والتقاليد الفظيعة بالنسبة لكوني بنت أصلاً، ده أصعب وأصعب. يعني اللي هي العادات والتقاليد دي حاجة، والأصعب منها مع البنات. طب إيه أحلى حاجة في كونكم مصريين؟ إن إحنا عرفنا بعض. عندنا نهر النيل اللي بنعرف نروحه في أي وقت. عندي هدى. شعوري هلا بالوقت الحالي اني عايشه بهالبلد هاي سوريا، مبسوطة انه في اكسبيرينس عم بكسبها. عاد اوكي اكسبيرينس سيئة، بس once in a lifetime بتصير هاي الشيء. يعني عالم غيري ما رح يقدروا يجربوا هذا الشعور، هذا السيفل وور وقصص هيك. ومفلوجة بنفس الوقت، ماني كتير مبسوطة يعني بس انه جود. شوف العيشة بلبنان حالياً بتخوف، يعني بدك مصاري لتعيش، ما في مجال. بالنسبة لي على صعيد شخصي الحمد لله مرتاحة، ما في أي إزعاج، إلا أكيد في بعض المشاكل بنواجهها كلنا. بعدنا لهلا ما بيعرفوا يعملوا قراراتهم، بعدنا هلا المصاري بالمرة، بندفع حق المي والكهرباء بتنقطع 3 مرات. كل هالخبريات اللي ما المفروض تصير حتى بعدها عم بتصير معنا، بس بنفس الوقت نحن بلد بارتي لوس أنجلوس تبع العرب يعني. بس هاي مش لازم نخليها تعكس على حياتنا، لأنه بالنهاية يعني نحن هلأ شباب وبعد عنا عمر كبير قدامنا إن شاء الله، فلازم يعني نكون اوبتيمستيك للفيوتشر. الحياة في الأردن هي حياة جداً الحمد لله الله يديم علينا الأمن والأمان، حياة آمنة مستقرة، جد استقرار، الواحد بيقدر يحقق أحلامه فيها الحمد لله. كشاب إحنا بحاجة لصوتنا يكون أعلى من ناحية إحنا شو بدنا، مش المؤسسات بتيجي بتحكي لنا شو بدنا. الدراسات بتختلف عن الواقع، وواقع الشباب بسيط. لو تمشي بشارع بالأردن تقدر تفهم شو الشباب بحاجة. متواضعة جداً، بسيطة، ناسها وشعبها كتير لطيفين وقريبين على القلب، وأنا بحب بلدي كتير. كوني كشاب بحب إنه أكون معترف فيه أكثر، فبحس إنه أوقات إنه بحس إنه أنا مش موجود. الحياة في تونس كلمة كبيرة راي، أما الحياة في تونس هي باهية للي نجم يعيشها هكا. بالنسبة لي أنا شخصياً ما نجمش نعيشها بالحق، ما نجمش. بالنسبة لي أنا الحياة في تونس في الوقت الراهن يعني مخلطة ما بين برشا خوف خاطر الإرهاب وفزات، وزادة ساعات تحس بالراحة ونجم تقول فما تفرهيد تويكا في البريود هذايا في تونس. هلا يعني الحياة هون في البلد يعني قد ما هي حزينة وقد ما هي كئيبة وقد ما هي يعني كل إشي فيها كل يوم، يعني بتصحى من النوم فيش كهرباء، فيش مية سخنة. صدقيني في إشي موجود في هذا المكان مش موجود في أي مكان تاني.
بتحني له وبتحبيه؟ يعني قد ما بتحبي غزة قد ما بتكرهيها. I love it. يعني أنا وايد فخورة إن أنا من دبي من الإمارات. يعني الحمد لله بلادنا يعني كل شيء متوفر لنا والبلاد أمان. الحياة في السعودية كويسة لي كامرأة كمان، لأنه أحس إنه الحمد لله يعني في تغيير في الفكر الحين، إنه خلاص يعني بطلت نظرة إنه المرأة في بيتها تقعد، يعني خلاص الحين تطلع في كل المجالات ولها الأحقية وزيها زي غيرها وعادي، يعني عايشة مجالها خلاص بكل أريحية وعايشة عملها. جميل، ممتع، متعبة، ولكن بسيطة. لو إنك قاعد تشتغل وتشتغل على نفسك كويس تنبسط فيها. بالعراق، عايش بالعراق. شكو بعد أخطر منه، نقمز بين الأشياء. بس لو خلقت الفرص هنا إنه أعيش حياة كريمة فأني ما راح أقف هذا البلد. هلا كل العالم صار بيعرف شو يعني الحياة بسوريا أو عندهم نظرة عنا. نحن ببلد حرب من 6 سنين. أنا عمري 24 سنة، شبابي أو الفترة اللي أنا بدي أبني فيها شخصيتي هي انقضت بسنين الحرب. نحن كلاتنا بنعاني من كآبة، من قلق، إن كان للمستقبل أو من كان عدم استقرار. أكيد عدم استقرار. يعني بدي أشبه لك إياها بأفلام الرعب؟ لا. أفلام أكشن؟ لا. أفلام انتهاكات وحصار وموت؟ لا. أكثر من هيك الحياة بسوريا، الحياة سيئة جدا. اوعى تصورنا بكسر الكاميرا، دير بالك. العيشة بالقدس زي ما انت شايف، يعني العيشة كثير حلوة بالقدس. يعني فيش أحلى من القدس، يعني من الآخر بعطيك إياها. طبعاً في عنصرية بسخنين وبفلسطين. مثلاً هون بالقدس في كتير عنصرية وفي كتير تطرف، وواضح الكره اللي بين الجهتين، والدولة هي نفسها عنصرية وسياستها عنصرية، وأكيد يعني في عنصرية بالدولة. بس عم تقابل ناس معينين. ايش يعني؟ قناة أجنبية، عم نعمل مع الأخت مقابلة. هي كشخص، هي كشخص. عم يتناقشوا، بده هو كمان يتقابل. ما بحس انه في عنصريه في الاردن. موجود عنصريه كثير كبيره من بين الفصائل، بين شكلنا، بين اللي محجبه واللي مش محجبه، المسلم والمسيحي. للاسف في كل مكان فيه، يعني لو نجي بنشوف في كل مكان فيه. عندنا هنا في كمان. هو في عنصرية بس بسيطة، مو زي زمان، خفت كثير. واجهت شخصيا من الطفولة، ما أين كانت لون بشرة أو قبلية. أنا وصغيرة للمراهقة تقريباً كنت مفكرة إنه لا، ما في عنا طائفية وليكن رفقاتي مسيحيين جنبي، وهيدي ما بعرف، هي مثل ما بتحضر معي حصة الديانة نفسها، بس ما بعرف أنا شو طائفتها. بعد الحرب تكشفوا هيدول وطلعوا لا، الأولاد اللي بعمري هن بيعرفوا الطوائف وبيعرفوا المشاكل اللي بين الطوائف صايرة. عنصرية في تونس مع الناس حتى كان تلقى بنسبة قليلة 1% 2% من الشعب، قليلة برشا. كنا اخوات في الاخر، اسمر ابيض احمر. في عنصرية في البلد معانا؟ لا أنا فيش، أنا بس عيلتي بعرفهم وإحنا تمام، ما فيش سود بيننا. أكيد في عنصرية في البلد، 100% في عنصرية في البلد. يعني ابن المخيم اللي برا المخيم بحبوهوش وهو بحبش اللي برا المخيم. ليش؟ لأنه مش من المخيم وهو من المخيم، فبكرهه. إيش بدك؟ مرتين في حياتي أكلت قتلة عشان لهجتي خليلي في المخيم. بعتقد السياسيين بلبنان ما بيهمهم إلا جيابهم وكيف يحافظوا على مصالحهم وكراسيهم.
أغلبية السياسيين، وحتى اللي حابب يغير عم ينعدم من غيره أو ما عم بيلاقي تشجيع، يعني إن كان من الوزير اللي معه أو النائب اللي معه أو كتلته. والله أتوقع التوجه الجديد للمملكة أيوة يهتموا للآرت بشكل عام. سياسيا لا، سياسيا ما بيهتموا بالاشخاص، يعني الشيء اللي بعمله انا ما صراحه ما شفت اي ناس عندهم لفته لجراح الحوامدي او للشيء اللي بعمل جراح الحوامدي. السياسيين بيهتموا بالاشخاص امثالي، يس بحس بيهتموا خاصه لما التويتر صار كثير مهم سياسيا وعندنا بالاردن، فيس بيهتموا للانفلونسرز والسوشيال ميديا بلوجرز. لو السياسيين لم يكترثوا بالاماراتيين ما كنا نشوف حلقات نقاشية وشبابية تحضرها وزيرة عمرها 22 سنة. ما كنا بنشوف محمد بن زايد الله يحفظه يقعد مع الشباب. ما عندي أي علم في السياسة، أعرف مين الملك، أعرف مين ولي العهد وخلاص، ما ليش أي دعوة في الباقي. لا أملك جاه ولا مال ولا اسم، فلماذا يكترثون لك؟ ما بيكترثوش ولا بيهتموا ولا أي شيء في الدنيا. إلا إذا كان عندي أني شخص على معرفة بيهم ممكن يهتمون إلي. بصي هم مش مهتمين قوي، بس هم أوقات بيحتاجونا. خلصنا 4%. 10 دقايق بس. طب هذا كله بيطلع يلا شوي بس 10 دقائق بس. طب يلا سؤال الحب. يلا حسب رأيك كيف نظرة باقي البلاد العربية على فلسطين؟ لا هي طويلة. شو نظرة باقي البلاد العربية عن فلسطين؟ زي نظرة كيف انت حكيتها الجملة. انا عدت السؤال عشان تجاوب. اوكي. بس هو بحكي لك نظرة الناس، يعني اغلب الناس شايفين انه احنا مناضلين وكل يوم بنموت وإشي وكلنا في جندي فوق راسنا. طبعا، بس هذا طبعا اللي بحاول، يعني هاي النظرة اللي عند كل عن الفلسطينية، انا هيك بتخيل انه عند كل العرب بتسأل كيف فلسطين؟ ولا في جندي فوقك بسلاح، بس لا يعني احنا هنا يعني عايشين. الدول العربية أول شيء بيشوفونا أكثر عالم اوبن مايندد، احنا أكثر عالم فينا نلبس قصير وفينا نظهر، والموسيقى تبعيتنا يعني حتى لبنان قد ما صغير منفتح أكثر من البلاد العربية الباقيين كعرب يعني. مضطهدين دائما، الامرأة المضطهدة المسكينة اللي ما تقدر تسوي ولا شيء في حياتها ويضربوها ويغصبوها تسوي أشياء، بس هذا مفهوم غلط يعني. I blame South Park وكل الكرتونز اللي قاعدة تطلع عننا. هلا هم بيشوفونا بلد النشامة، وهذا إشي كثير حلو، إشي يعني بفتخر إنه أنا من بلد النشامة أو من بلد سيدنا أبو حسين، وبحب إنه قديش إحنا بالعالم بتشوفنا متماسكين، بس داخل بعض إحنا في عنا تفرقة للأسف، وهذا إشي بيحزن. وإن شاء الله إنه نضل إيد واحدة لحتى نقدر ما حدا يفوت علينا أو ما يفوت على بلدنا، وتكون أمن، يعني الأمن والأمان موجود عندنا. قبلة المسلمين، وهذا مصدر الفخر صراحة بالنسبة لي. كثير طبعا نواجه انه، واحس انه يعني كثير اصلا يواجهونها انه السعودي خلاص فلوس، مع انه احنا نحس انه احنا عادي، وبالعكس يعني نبغى زياده فلوس، يعني الدخل يلا يكفي. الصوره النمطيه المأخوذه على العراق مختلفه يعني من بلد عربي لاخر. بلدان عربيه اكو بلدان تباع العراق عباره عن برميل نفط، واكو بلدان تباع عباره عن صدام. لاي دوله في اشخاص مثلا معادين لها، والله يحرسنا من المعادين، لكن الحمد لله الأغلبية يحبون دولة الإمارات. هل أعتبر نفسي متدينة؟ ليش وكيف؟ متدينة؟ لا، أكيد لا، ماني متدينة. مؤمنة؟ إيه. أنا مؤمنة يعني مؤمنة بالله، مؤمنة بالمسيح، بس مو إنه داخلة بالدين أو متطرفة إنه لا، إنه كل شيء لازم بالدين، كل شيء عندي حرام وغلط، لا. مش متدين لكن ملتزم. ايه بحب الله خيي، بروح كل أحد على الكنيسة، بس هلا بطلت روح على الكنيسة هلا لأنه عم نعمل كل شيء غلط، لو تروح على الكنيسة عم تضحك على حالك. لا، ما أحس إن أنا من الناس المتدينين، أحس إني عادي وسط يعني. الحمد لله عندي إيمان، بحس حالي متدينة، خاصة إني خريجة الدر المنثور. يمكن في ناس بيفكروا إنه حجابي مو كامل، بس الواحد بيحاول يطور من حاله، بكفي إني عم بقدر أكون قدوة لبنات يتحجبوا من وراي، وهذا هو أحلى إشي بصير. هو كل إنسان يعني فيه الحلو وفيه الوحش يعني.
في بعض الناس هو فقط لأنه رجل حرم على نفسه أنه يتعاطى أو يتكلم مع أي أنثى مثلا فقط لأنه متدين. ما أعتقد أنه هذا شيء صحي أبدا. هذا شكله يعاني من مشكلة باعتقادي الشخصي. ممكن لو الشخص ما عنده إيمان في قلبه يزعل يصيح، ممكن ينتحر. ممكن تحصلين إنسان 5 صلوات مع السنن، إنسان جدا يخاف رب العالمين، لكن إذا صار لأي موقف يكتئب. لكن الحمد لله أقدر أقول أني أنا دائما كل ما يصير لي شيء أقول وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ثقتي برب العالمين أنه هو يكتب لي الأفضل في كل حياتي. بحس إنه أنا عن جد بحس في صلة معينة بيني وبين الطاقة الكونية الموجودة، ممكن لأنه الإشي له راحة نفسية، ممكن لأنه الإشي عن جد موجود، ممكن لأنه تعودت، بس بالنهاية مش إشي مغلط علي وإشي بيساعدني بقويني. أنا بحس دايماً إن اللي بيعتبر نفسه متدين ده مش متدين أبداً. فكرة التدين الشائعة والسائدة إن هو الإنسان لازم يكون بقى قافش وقافل وملهوش دعوة بالدنيا وكده وقاعد في بيته أو قاعد في المسجد ماسك المصحف بس، لا ده مش دين. لكن في ناس بتعتبر إن ده الدين. وين بنزل هذا؟ صراحة أنا شوية متضايق من موضوع إنه تعليم الدين صار عندنا شوية كده نقصوه عن أول. يعني كان أول عندنا مواد كثير دينية، الحين صار في المدارس أقل. فأحس هذا الشيء مرة غلط. يعني المفروض يعرف إنه هذا دينه في النهاية، لازم يعرف كل شيء، حتى لو ما بيطبقه بكيفه في النهاية، بس لازم يعرف. يعني أنا ما راح أتحاسب لأن شخص ثاني أخطأ أو كفر. أنا راح أتحاسب على ذنوبي أنا لنفسي. فرجل الدين المفروض إنه يكون دوره إرشاد بالطريقة الصحيحة للمجتمع، ما يغصب أحد إنه يسوي شيء هو ما مقتنع به، لأنه إذا صار بالغصب مستحيل راح يطبقه بالطريقة الصحيحة. نحن عندنا تسامح ديني كبير، عندنا مساجد، عندنا كنائس، فهذا الشيء يعني عادي تحصلين كنيسة هني ومسجد هني، فها شيء حلو. أنا أقدر أتعايش مع أي دين. Well, next question. Go are faster. Are you guys in love? Sorry. Not you guys, each one alone. Oh. هاي ويقع في الحب. هاي فهمتي؟ وتفسير الحب كل واحد وتفسيره للحب. سيد كان هو فتيه وقعين في الحب. انا واقف في الحب مع امي زاد والله ما نحبش. واقف في الحب، نغطس في الحب، نعوم في الحب. علاقة يعني علاقة كتير معقدة. يعني من قد ما هي معقدة قد ما هي كتير مأثرة على حياتي. Are you in love? دلوقتي لا خالص، ما بحبش حد الا اهلي وشغلي واصحابي. يعني انا اسيوم ان انا واحده من الناس اللي عاشت قصص الحب الجميله يعني واتبسطت جدا في حياتي تجاهها، بس يعني كبرت برضو عرفت ان مش كل حاجه بتكمل. يعني حب اذا بتقصر مع مرتك 6 اشهر بتقول لك انا رايح عن بيت اهلي، كل ما انت عم تصرف على مرتك وعم تعمل وعم تغنجها وكل شيء وتمام بتضلها تحبك. بالنهايه الحب هو كله مصاري ومعامله بس. لك انا بس هيدا اللي حبني، هيدا ولوسي اخته. برو ما حدا حبني انا، هيدا اللي بتضحك عليه. يعني يقبرني الله ما حدا حبني، بس انا في حب الكل عن جد. مو الحب تبع انه علاقه، فتت بعلاقه وكنت واقعه بالحب، بعرف شو يعني توقعي بحب شخص. لا هلا واقعه بحب كثير اشياء ثانيه
مبسوطة فيهم أكتر. I feel like I'm in love with what I do. Like I'm the kind of person who's very passionate about anything. So whatever I do it with all my heart, and I feel like I don't have time for loving someone. Anybody got time for that, you know? على شوي انا وياه وضح معناتها وضح شو الواحد ليه الوقت الحالي ليه ليبر اخوي. لا فكرة الارتباط لا يعني ممنوعة. لا مفيش حد دلوقتي لا. يعني مش مرتبطين ولا بتحبوا؟ لا يوم بنادي الطفل. لا نعم. يعني احنا كده محتاجين موضوع كبير قوي. محتاجين 3 ساعات مثلا على الأقل. يعني قولي انت كده. يعني هو إشي حلو. ممكن يعني الواحد يحب حدا سواء يعني حدا من عيلته أو يعني مثلا أنا بدي أحب شاب، ممكن أحس إنه بيكملني أو لا يعني يلعب بالأشياء اللي ناقصة فيا. هلا بالنسبة إلي الحب يكونوا شخصين بيحترموا بعض كتير، بيحترموا اختلافات بعض، بيشتغلوا مع بعضهم ليطوروا حالهم ليوصلوا لمكان أحلى وأعلى. بطل في كلمة للحب، الحب هي الأفعال اللي بتعملها، مش ضروري تكون مع بنت لتكون عم بتحب، يعني بالعكس فيك تحبها بلا ما يكون معها، هي بتخدمها بقصص بعيدة من بعيد لبعيد، فيك هيك بتكون عم اتس جود يعني. هسه بهالفترة المشاكل اللي تصير انه ماكو ثقة بين الاثنين، انه واحد بس انه المشاكل اغلبها انه ظروف يمكن. اوه قلبك حبيبي شكرا. اوه الحب هو تحب نفسك وتحب الإشي اللي بتعمله والإشي بتقدمه وتحب المجتمع وتحب وطنك، هذا أهم إشي بالحياة وبالحب، وتخاف وتتعب وتبكي على حلمك أو تبكي على الهدف اللي أنت فيه لحد تحققه وتكون خايف تضيع منك. الحب هي كلمة صغيرة لكن معناها كبير. مش لأن معناتها إنه نفرض إنه يكون الحب بين راجل ولا امرأة ولا بين شاب وشاب. الحب هو حاجة نعيشها في حياتنا، يلزم موجود الحب. للأسف ما فيش حد فاهم الحب اللي هو بجد، يعني كله مثلا بيقول أنا بحب فلانة، هي بتحب فلان. طيب معنى الحب مثلا ما بين اتنين إن أنت بتحبها جدا، يبقى عمرك ما هتتنازل عنها أبدا، وما فيش أي حاجة هتفرق ما بينكم. بعد ما كانت أسعد بنت في العالم بين أهلها وبين أخواتها وبين أخوانها، أنا لازم ما أخليها تحس بشيء أقل من هذا. لازم بعمري ما أحسسها إن هي قاعدة بين ناس غرب، بين ناس جداد في حياتها. المفروض كل حرمة في الدنيا، كل مرة في الدنيا تحس بالريالة وبزوجها. Okay. We need to put it on silent. Sorry. I can. If you need to. We have 25 minutes between. Okay. أكمل ولا أعيد من أول؟ حسب الناس، في ناس اكيد بتطلعوا احنا ناس متخلفين وناس ارهابيين، بس انا شايفه بصراحه انه الاغلب بعد ما صارت السوشيال ميديا وهيك بيطلعوا علينا احنا ناس مظلومين وناس محتلين وناس عندنا ناس كثير بتفكر وناس عندها اهداف، ولكن الاحتلال او الظلم هو اللي بيخرب لنا كل شيء. أنا مرة أحد سألني إذا عندنا كهرباء هنا في السعودية، وتسألت إذا نحن نتنقل بالجمال، وكله أخذته بهبل وقلت لها أيوة أنا عندي كامل تيربو حقي وما تقدري تسبقيني. أكثر سؤالا سألوا ما أنتي مغطية شعرك، يعني ما يصير لك مشكلة؟ أقول لا، يعني هذا شيء شخصي، يعني هذا شيء يرجع للدين، قديش الشخص هو متدين. متشددين، بس أحس الحين بدأوا يعني يفهمون إن إحنا مسالمين. يمكن شيء واحد ما أحبه إنه يحسون إن كل حد هني غني، كل حد عنده فلوس، إنه ما نتعب،
ما نتعب حق فلوسنا. هو في الإعلام الأجنبي دايما شايفين إن الشرق الأوسط متخلفين عقليا بس ده ناتج عن إن هم بيكرهوا يعني ما عندهمش حب للإسلام يعني أو المسلمين أو كده. هم شايفين إن لو الإسلام اختفى من البلاد دي كل حاجة هتبقى كويسة وعالية وفوق وبس. يمكن بيطلعوا علينا إن إحنا ناس شوي مش open minded، ناس شوي مش متطورين كتير، بس إحنا ناس كتير طيبين وحلوين من جوا. 5 سنوات القادمة أنا برأيي البلدان العربية بصفة عامة سوف تشهد تطورا رائع، لأن الحمد لله الشباب العربي عنده بوتنشل رهيب. هي دي نكتة صح؟ والله أحس إنه كل شيء بيتغير، يعني بنعرف نقدم عن رأينا أكثر، بنحط صوتنا بيكون مرة عالمي، المسكونسبشن عنا بيتغير، بنوري العالم إيش عندنا يعني. فنحن بعد 5 سنين مثل اليوم، مثل قبل 5 سنين، مثل قبل 150 سنة، ما حتتغير المنطقة لأنه شعبها هيك. اوكي، كيف رح يكون الشرق الاوسط وبلدي في ال5 سنين الجايات؟ انا مش عارف انا وين بدي اكون بخاف 2025. طبعا رح يكونوا افضل لانه الناس بتطوروا، وكثير بحس انه رح يصيروا يهتموا باشياء كثير. يعني هلا مثلا ما بحسهم كثير بيهتموا بالفاشن باللاين اللي انا فيه، بس حاسه بعد 5 سنين رح يكون هذا الشيء كثير موجود. كيف كان بلدي قبل 5 سنين؟ الجواب موجود يعني. التاريخ بعيد حاله بلبنان دايما. ما أدري، أنا أحس إنه في تغيير جذري يعني من نواحي كثير، من نواحي اقتصادية، من نواحي سياسية، من نواحي اجتماعية، ترفيهية. زي ما هو ولا حيفرق أي شيء. واحتمال بعد منا كم سنة ماكو شيء اسمه عراق، بعد احتمال الله أعلم، بس هذا اللي دا أشوفه. بتأمل إنه وصلنا لمرحلة إنه خلص اعتمدنا على نفسنا وتحررنا من كل شيء سيء، مش بس من الاحتلال، من التفكير السيء، من العادات السيئة. كل ما تزيد الفترة، كل ما تزيد الناس تفهم بعضها، ونقاو الحلول، نحطوا اليد في اليد. الكل دول الكل نحاولوا باش ندرسوا مشاريعنا في 5 سنين الجاي لشبابنا، نحضروا لهم على الأقل إنهم يعيشوا في محيط بيئي، في مستقبل يكون على الأقل سهل شوية بالنسبة لهم. أنا نتصور بعد 5 سنين تونس والبلدان الأخرى العربية باش تكون في مرحلة باهية ومرحلة متطورة من المراحل اللي نعيشوا فيها حاليا. Okay, that's it. That's the last question. Great. Thanks. شكرا ليكي وشكرا للفريق بتاعكم. Thank you. That was so exciting. Awesome talking to you too.